السلام عليكم. اليوم هنعمل الليمون المجفف. هنجيب كيلو 2 كيلو على حسب ما بدنا اللي نعمله، ونغسله كويس وننشفه ونخزقه خزقة خرم صغير في كل ليمونة. لازم نخزقه ما ننساش، لأن إذا نسيتيها بتبقى بحبة بحبتها بتطول. هيني بنحطه في الشمس لمدة بياخد لك من 7 أيام ل10 أيام، وكل يوم بروح بشوفه بنشف المية اللي فيه، بديش اياه يكون فيه مية، واتأكد انه الليمون كلياته تمام التمام. شو انشف المية كيف ما خليش فيه مية، كل يوم بنشفه عشان يبقى شوفوا اغلبيته نشف، بس في كم واحدة ما كانوش مخزوقين لسه فيهم مية. هخزقهم وطبعا اخليهم على ناحية غير عن هدول، شايفين كيف؟ اما الباقي نشف، وحطه كمان يوم زيادة مع اخواته خليه ينشف. اذا ما نشفش بروح بشيل الكم حبة اللي مش معمولين وبخليهم على ناحية بعملهم. لحين شوفوا كيف هلأ صارت ناشفة حطب. اما اللي مش معمول، اللي اتنسى، نرجع نخزقه مرة تانية ونخليه يتعمل. وبعد ما ينشف على الآخر 10 أيام بالضبط هنحطه بالفرن. هاي الدفعة الأولانية، وهديك الدفعة التانية هدخلها سريع. بنولع الفرن من فوق ومن تحت. شوف كيف زي الحطب ناشف كتير ما شاء الله. عملوا كمية كويسة، شوف كيف بترمج كأنه حجر، وإن شاء الله ينال إعجابكم.